السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. بعد ما ظبطنا الإسقاط ونظام الإحداثيات للمشروع بتاعنا، وعرفنا إزاي ندخل صورة الخريطة للبرنامج، وعرفنا إزاي نعمل إرجاع جغرافي للصورة ديت، دلوقتي هنتعلم مع بعض إزاي ننشئ الطبقة اللي هنرسم عليها. والطبقة ديت في برامج الجي اس بتسمى بشيب فايل. تعالوا مع بعض نعرف إزاي ننشئ الشيب فايل. هنيجي من قائمة كتالوج، ولو قائمة كتالوج مش موجودة أقدر أجي من فيو، هلاقي حاجة عندي اسمها كتالوج بان، بتفتح عندي بالشكل دوت. هاجي من فولدر هحدده بالشكل دوت، هضغط كليك يمين، هقول له add folder connection، وهروح أعمل اتصال على الفولدر بتاع المشروع، هحدده بالشكل دوت وهقول له أوكي. هاجي أفتح الفولدر، هلاقي ملف المشروع اللي عملناه على الجهاز موجود عندي أهو. هنفتحه، هنلاقي جواه ال5 فولدرات اللي عملناهم. هنيجي على فولدر الشيب فايل، هنفتحه هنلاقيه فاضي، هنضغط عليه كليك يمين، هنيجي من نيو، هختار شيب فايل، هلاقي البانل بتاعت الشيب فايل اتفتحت لي قدامي. هنا هنلاقي موقع حفظ الشيب فايل بتاعي. هنا هو اختاره اوتوماتيك علشان انا ضغطت كليك يمين على الفولدر اللي انا هعمل جواه الشيب فايل. لو عايز اغير مكانه طبعا باجي من هنا واختار المكان اللي هحفظ فيه الشيب فايل بتاعي. هنا هيبقى اسم الشيب فايل اللي انا هعمله. طيب أنا هنا هعمل شيب فايل هرسم جواه المباني السكنية، هسميه buildings. هنا بيقول لي إيه هو نوع الشيب فايل بتاعك. هننزل السهم ده من هنا، هلاقي عندي نوع بوينت لو هرسم طبقة نقطية، هلاقي عندي نوع بوليجون لو هرسم طبقة مساحية، هلاقي عندي نوع بولي لاين لو هرسم طبقة خطية. أما المالتي بوينت لو هرسم ظاهرات نقطية كتير كلهم بيحملوا نفس البيان الوصفي. يعني أنا لو هرسم المدارس اللي في الخريطة عندي ومش عايز أدخل بيانات تفصيلية لكل مدرسة، ممكن أنشئ الطبقة ديت، فهرسم جواها وهلاقي جوه الجدول صف واحد هدخل جواه البيانات العامة للطبقة ديت. معنى كده إن أنا لو جيت حددت نقطة واحدة من النقط دي كلها هلاقيه عمل لي تحديد على النقط كلها، ولو جيت جوه الجدول حددت الصف دوت هلاقيه حدد لي كل النقط اللي على الخريطة. أما المالتي باتش دي خاصة بال 3 دي. احنا هنا اللي يهمنا البوينت والبوليجون والبولي لاين. بالنسبة لطبقة البيلدينجز أنا هختار البوليجون علشان هرسمها على إنها طبقة مساحية. هاجي هنا عندي هلاقي نظام الإحداثيات للطبقة اللي هرسم فيها، هختار UTM زون 36 وهقول له أوكي. هنيجي هنا للانفايرمنتس، هلاقي عندي نظام الإحداثيات برضو. هنا لو ما اخترتهوش هو بيقراه من نظام الإسقاط بتاع المشروع عموما، فعندي مش مشكلة اختاره أو ما اختاروش. يعني أنا هختاره هنا، بعد كده هقول له run. هنا عمل لي الطبقة اهو بنجاح وضافها لي في البرنامج عندي، وهي طبقة من نوع بوليجوني. طيب هنيجي هنا، هو مكان الحفظ بس المرة دي هنغير اسم الطبقة وهنعمل طبقة خطية للرودز الطرق، وهنا النوع هختاره بولي لاين ونفسه هو الإسقاط، وهقول له رن. عمل لي الطبقة بنجاح اهو ضافها لي في البرنامج. هاجي أعمل طبقة تالتة من نوع بوينت هرسم فيها المساجد، هسميها ماسكس، ونفس الإسقاط بس هنا هغير النوع هخليه بوينت وهقول له رن. عمل لي طبقة المساجد من نوع نقطة وضافها لي في البرنامج. طيب تعالوا نروح لفولدر الشيب فايل على الجهاز نشوف الملفات اللي اتعملت جوه. ملفات المشروع اهي عندي، فولدر الشيب فايل هنفتحه،
هنلاقي ملفات عندي كتير. يعني على سبيل المثال طبقة البيلدينجز ليها ادي 1 2 3 4 5 6، كل دي ملفات للشيب فايل بتاع البيلدينجز. فهلاقي عندي ملف بيحتوي على الأشكال الهندسية للمعالم بتاعة الطبقة، سواء كانت بوينت أو لاين أو بوليجون، وملف تاني بيحتوي على البيانات الجدولية بتاعة الطبقة، البيانات الوصفية اللي بدخلها جوه الجدول، وملف تالت بيحتوي على الإسقاط ونظام الأحداثيات بتاع الطبقة، وهكذا. طيب أنا لو جيت مسحت ملف واحد من الملفات ديت، كده الشيب فايل بنسبة 100% باظ، يعني البرنامج مش هيقبل يفتحه. فمهم جدا نحافظ على الملفات بتاعتنا ديت كاملة من غير ما يتحذف منها ولا ملف. طيب أنا لو عايز أحذف شيب فايل عملته، لو مثلا اسمه طلع غلط، هاجي من قائمة كتالوج، هلاقي عندي فولدر الشيب فايل جواه الشيب فايلات اللي أنا عملتها، ولو مش موجودين هضغط عليه بالشكل ده وهقول له ريفريش، هلاقي ظهرهم لي عندي. الشيب فايل اللي من نوع بوليجون هلاقي شكل الأيقونة بالمنظر اللي قدامنا ده. الشيب فايل اللي من نوع بوينت هلاقي شكل الأيقونة بالمنظر اللي قدامنا ده. الشيب فايل اللي من نوع لاين بيبقى شكل الأيقونة كده. الشيب فايل اللي عايز أعمل تعديل عليه بقف عليه وأضغط كليك يمين، إما إن أنا أقول له رينيم، ممكن أغير اسمه، أو إن أنا ممكن أمسحه أختار ديليت. طيب لو أنا جيت مسحت الطبقة من هنا، هل معنى كده إن هي اتمسحت من الجهاز عموما؟ الطبقة اتشالت من العرض فقط، لكن لسه مخزنة على الجهاز. لو جيت من قائمة كتالوج أقدر أضيفها تاني، أحددها بالشكل ده وأرميها في البرنامج، فتضاف عندي بالشكل اللي قدامنا ده. بس وبكده نكون عرفنا إزاي ننشئ الشيب فايل اللي هنرسم عليه. بداية من الدرس اللي جاي هنتعرف على أدوات الرسم جوه البرنامج. أشوفكم الدرس اللي جاي.